مرحبا أعزائي المشاهدين من المحيط إلى الخليج في برنامجكم عرب شو. هذه الحلقة سوف نخصصها للدولة السورية. ماذا تبقى للسوريين من هذه الدولة، خصوصا في ظل وجود أكثر من 600 قاعدة ونقطة عسكرية أجنبية داخل الدولة السورية تتقسم بين العديد من الجيوش الأجنبية، من أبرزها الجيش التركي، الجيش الإيراني، الجيش الروسي والجيش الأمريكي والفرنسي، بل حتى أن الميليشيات وجدت لها موطئ قدم في سوريا مثل ميليشيات حزب الله اللبناني والحرس الثوري الإيراني وغيرها من التنظيمات المسلحة. هذه التنظيمات كان لها الانعكاس السلبي على الساحة السورية من حيث التركيبة الديمغرافية والتركيبة العرقية والدينية للمواطن السوري. يعني الدولة السورية التي كنا نعهدها قبل الثورة، يعني قبل سنة 2011، ليست هي الدولة السورية التي تم رسم ملامحها الآن في ظل هذا الصراع العالمي المحتدم داخل الدولة السورية. فسوف نقدم في هذه الحلقة عدد اللاجئين السوريين، عدد المشردين داخل سوريا، كيف تساهم العقوبات الأمريكية والغربية في تأزيم الوضع ونشر الجوع داخل الدولة السورية، كيف أصبحت المخدرات هي التجارة الرابحة الآن في الدولة السورية، ومن هي الأطراف التي تدير هذه التجارة، كيف ساهم هذا في تطاول الكيان الصهيوني على أشقائنا العرب السوريين، وكيف ساهم هذا في التقسيم الفعلي للدولة السورية إلى عدة دويلات ودعم العديد من الفصائل حتى تكون دول مستقلة وتفرض نفسها على أرض الواقع. كل هذا وأكثر سوف نشرحه لكم في هذه الحلقة وفق مقاربة جغرافية سياسية جيوبوليتيك بامتياز. هذا ما سوف أقدمه لكم بعد هذا الانترو. وننطلق الآن باستعراض بعض الإحصائيات حول الشعب السوري وفق المنظمات الدولية، وعلى رأسها المفوضية السامية للاجئين، والتي أقرت أن عدد اللاجئين السوريين منذ سنة 2011 تجاوز 8.6 مليون سوري موزعة حول أكثر من 120 دولة حول العالم. يعني تقريبا هنالك 4 ملايين سوري الآن داخل تركيا، وهو ما يعادل تقريبا نصف عدد اللاجئين السوريين حول العالم. بالإضافة إلى هذا يوجد أكثر من 2.1 مليون سوري قد وقعت لهم إصابات بليغة، وهنالك من بقي إلى حدود هذا اليوم يعاني من عاهات مستديمة جراء العنف وجراء الحرب في سوريا. يعني لدينا أكثر من 2 مليون سوري مصاب. بالإضافة إلى هذا يوجد أكثر من نصف مليون سوري وقع قتلهم في هذه الحرب، والتي راح ضحيتها آلاف ومئات الآلاف من المدنيين الأبرياء، بالإضافة إلى قتل الممنهج في السجون نتيجة التعذيب والعديد من المعطيات الأخرى التي سوف نشرحها في هذه الحلقة. بالإضافة إلى هذا يوجد اليوم حوالي 5 مليون مواطن سوري داخل الأراضي السورية، ولكن مشردون، يعني دون مأوى، دون منزل، دون أي مقومات للحياة الكريمة. وهذا بطبيعة الحال رآه العديد من المراقبين وضع كارثي، حتى أكثر منه من اللاجئين خارج الدولة السورية. هذه الأرقام تعكس لكم حجم ما آلت إليه الأوضاع في سوريا. هذه الأرقام ركزوا فيها جيدا، لأنها سوف
تعطيكم كيف تم صناعة هذا المشهد عبر ما سوف أعرضه لكم الآن، حيث كان في سنة 2011 كأغلب الدول التي شهدت الربيع العربي احتجاجات مناهضة للنظام، وتوسعت هذه الاحتجاجات لتصل في سنة 2014 ذروتها، حيث سيطر الثوار تقريبا على ثلثي مساحة سوريا. ولكن منذ هذا التاريخ لاحظنا بروز العديد من التنظيمات مثل تنظيم داعش والذي كان يحارب المعارضة. كذلك رأينا تنظيم الأكراد الذي يدعو لدولة كردية تمتد من العراق وإيران وتركيا حتى سوريا، ويكون لها منفذ على البحر الأبيض المتوسط. وشهدت هذه الفترة تكدسا لعديد الميليشيات التي بدأت تجد لها دعما خارجي، حيث قام النظام السوري باستدعاء الجيش الروسي، نظرا لأن الجيش الروسي لديه قاعدة عسكرية داخل سوريا منذ أيام الاتحاد السوفيتي، وهنالك علاقات طيبة بين النظام السوري والدولة الروسية. ليأتي بوتين وينشئ العديد من القواعد العسكرية والنقاط المتعلقة بالمجال العسكري، والتي قدرت في حدود هذه السنة إلى 113 موقعا روسيا تتمركز تحديدا في الساحل السوري قرب ميناء طرطوس واللاذقية وصولا إلى دمشق وأغلب المناطق التي يسيطر عليها النظام. إذن لماذا يتدخل الجيش الروسي في الدولة السورية؟ أول سبب هو زيادة الإيرادات المتعلقة ببيع الأسلحة الروسية في العالم، فحينما يتم تجربة السلاح الروسي في الدولة السورية يتم شراؤه بدرجة كبيرة، خصوصا أنه يراد منه أن يثبت فاعليته في قتل السوريين، وبالتالي حينما يقتل السلاح الروسي مئات الآلاف من السوريين والمعارضين والخونة والعملاء وكل أطياف التي تتقاتل في الدولة السورية، فهذا يعطيه نوعا من المصداقية والكفاءة ويساهم في ارتفاع إيرادات بيع الأسلحة الروسية في العالم. إضافة إلى هذا لا ننسى أن سوريا هي مهد الأرثوذكسية، يعني الكنيسة المسيحية الشرقية، والتي يتبنى جزء هام من الروس هذا المذهب المسيحي، مثل ما لدينا نحن في العالم الإسلامي العديد من المذاهب مثل المذهب السنة، مذهب الشيعة. يوجد كذلك مذاهب في المسيحية مثل الأرثوذكسية، مثل الكاثوليكية، البروتستانتية وغيرها. والكنيسة الشرقية الأرثوذكسية هي الكنيسة التي يتبناها أو تتبناها دول أوروبا الشرقية، وبناء عليه التدخل في الدولة السورية له أهمية دينية للدولة الروسية. بالإضافة إلى هذا تسعى روسيا لإثبات تواجدها كلاعب إقليمي مهم ولاعب عالمي لا يمكن تجاوزه في مجلس الأمن ولا يمكن تجاوزه في حل الخلافات الدولية، وهذا ما تسعى روسيا الآن لإعادة إثباته للعالم بعد انهيار الاتحاد السوفيتي، وأن روسيا لديها كل مقومات القوة حتى تكون اللاعب الأقوى في الساحة الدولية مستقبلا. إذن التدخل الروسي لديه العديد من الإيجابيات للدولة الروسية، على خلاف الشعب السوري والذي قتل بمئات الآلاف وتم إصابة مئات الآلاف الآخرين بهذه الأسلحة. ولا ننسى كذلك أن النظام السوري كان دائما في حالة توافق مع الدولة الروسية والاتحاد السوفيتي سابقا، وبالتالي روسيا لا تريد أن تخسر حليفا استراتيجيا في منطقة الشرق الأوسط. بالإضافة إلى هذا لا تخفي الدولة الروسية أنها تتدخل كذلك من أجل حماية المسيحيين السوريين وحتى لا يتم تهجيرهم، وبالتالي سوف تساهم في تكريس وجود المسيحيين خصوصا الأرثوذكس منهم، وبالتالي تحميهم وترعى مصالحهم في الدولة السورية وتدعم تواجدهم في
النظام السوري، والذي هو على وفاق مع الجيش الروسي ومع الطرف الإيراني الآخر. ويسيطر هذا الثلاثي على ما مقداره ثلثي مساحة سوريا، والتي فيها 11 مليون مواطن سوري. بالإضافة إلى هذا، دخلت الدولة التركية في الأزمة السورية منذ سنة 2016، وتمكنت من بناء 122 نقطة وقاعدة عسكرية تابعة للدولة التركية، وتدعم العديد من الفصائل المعارضة من أبرزهم الجيش الحر السوري. هذه الدولة التركية تبرر تدخلها لعدة اعتبارات تهم أمنها القومي، وهي منع الأكراد من الحصول على الحدود السورية التركية والوصول إلى البحر الأبيض المتوسط. كلنا يعلم أن الأتراك يوجد جزء هام منهم في تركيا، في إيران، في سوريا، في العراق. في العراق لديهم حكم ذاتي، وفي سوريا كذلك تم تكريس هذا الأمر كأمر واقع، ويريدون أن يفتحوا منفذا بحريا لهذه المناطق الكردية حتى تكون دولة منفتحة ولا تكون دولة حبيسة، لأنه عادة الدول الحبيسة التي ليس لديها منفذ بحري صعب أن تتطور. وفي حال تمكنت التنظيمات الكردية من الحصول على هذا المنفذ البحري، فهذا سوف يؤدي عاجلا أم آجلا إلى تفتيت الدولة التركية. وللأسف هذه الذريعة على جديتها، إلا أنها تخفي الآن العديد من المعطيات التي تكشف النوايا الخبيثة للدولة التركية في استعمالها وفي استعمارها للدولة السورية عبر العديد من المعطيات، من أبرزهم أنها تستعمل الأعلام التركية ولا ترفع الأعلام السورية في هذه المناطق. كذلك تقوم بالتدريس باللغة التركية ومناهج تركية في إطار سياسة تتريك العرب أو السوريين الموجودون في هذه المناطق، والذي يقدر عددهم ب5 مليون. ورغم أن الدولة التركية تسيطر على 11% من هذه المساحة، إلا أنها تريد أن تتوسع أكثر. بالإضافة إلى هذا، تقوم الدولة التركية بمنح الجنسية التركية للعديد من السوريين الذين أصبحوا مواطنين أتراك، وتعطيهم البطاقات الشخصية التركية، ويتعاملون بالليرة التركية. وهذا يدل أن الدولة التركية تسير في تتريك المناطق السورية تمهيدا لضمها للدولة التركية. وهنا يظهر الوجه الاستعماري الخبيث للدولة التركية، وإلا لما استعملت هذه السياسة الاستيطانية في الأراضي السورية. وهذا يدل أن الدولة التركية هي دولة معادية للشعب وللدولة السورية، خصوصا وأنها تسيطر منذ القديم على منطقة لواء الإسكندرون، وهي المحافظة رقم 16 في الدولة السورية. كذلك الدولة التركية لا تخفي أنها لديها هذه المطامع، فوجدنا العديد من السياسيين الأتراك الذين نشروا خريطة تركيا والتي تضم أراضٍ عراقية وأراضٍ سورية، وهذا في إطار توسيع نفوذ وتوسيع الأراضي والمجال الجغرافي التركي في المستقبل. بالإضافة إلى هذا، نجد أن الولايات المتحدة الأمريكية تقود تحالفا دوليا متكون من العديد من الدول الأوروبية على رأسها بريطانيا وفرنسا وغيرهم، من أجل حماية مصالح الأكراد في الدولة السورية. وللأمانة لا يمثل الأكراد في المنطقة التي تسيطر عليها الآن قوات التحالف، لا يمثلون إلا 5% من الشعب السوري، ولكن يسيطرون، ركز معي في هذا الرقم، حوالي 25% من الأراضي السورية، يعني يسيطرون على ربع سوريا بالكامل. ويتم الآن طرد العرب وتكريد هذه المناطق، يعني التدريس باللغة الكردية،
ورفض وجود العرب بدرجة كبيرة. كذلك يتم الآن التعامل بالدولار ورفع الأعلام الكردية بدل الأعلام السورية، وحينما نجد أن هنالك تطهير عرقي للعرب وطردهم من هذه المناطق، ونجد أنه يتم إلغاء وجود الدولة السورية من هذه المناطق ورفع أعلام أجنبية والتعامل بعملات أخرى وما إلى ذلك، هذا يدل أن هذه المنطقة سائرة نحو الانفصال. وأعني هذه المنطقة هي بالضرورة المناطق التي توجد شرق نهر الفرات، هذه المناطق التي أتكلم عنها والتي سيطرت عليها القوات التي جزء هام منها أو أغلبها من الأكراد، والذين تصنفهم تركيا كمنظمات إرهابية مثل التنظيم الذي تسميه بتنظيم الPKK. إذن نجد أن الدولة السورية الآن منقسمة إلى مناطق نفوذ تركية، منقسمة إلى مناطق نفوذ كردية مدعومة من أمريكا، ونجد النظام السوري مدعوما من روسيا وإيران. إيران لوحدها لديها أكثر من 333 نقطة عسكرية داخل المناطق التي يسيطر عليها النظام السوري، والتي كما ذكرت حوالي ثلثي البلاد. هذه المناطق هي مناطق تسيطر عليها بدرجة أولى حزب الله اللبناني الذي لديه 116 موقع، كذلك نجد الحرس الثوري لديه أكثر من 100 موقع، وبقية المواقع متوفرة للدولة الإيرانية في شكل تنظيمات مشابهة. هذه التنظيمات لديها بعد استراتيجي مهم، حيث تقوم بطرد العرب السنة وتهجيرهم، إما عبر تصفيتهم أو عبر وضع العديد من المسائل التي تساهم في طرد العرب السنة، عبر مثلا منع وصول المساعدات الغذائية أو توفير العمل أو العديد من مقومات الحياة الأخرى. وساهم هذا الوضع كذلك في تأزم المشهد السوري بالتزامن مع العقوبات المفروضة على الشعب السوري. وأنا دائما أتكلم عن الشعب السوري ولا أتكلم عن الجهات السياسية في سوريا، لأن ما يهمني حقيقة هو الشعب السوري الذي يتم محقه الآن داخل الأراضي السورية، ويتم تشتيته وتهجيره خارج هذه الأراضي. وأنا حقيقة من أكثر المشجعين ومن أكثر المحبين لبلاد الشام وتحديدا للسوريين على درجة كبيرة، لأنهم حقيقة دائما كانوا يحملون مشعل العروبة، كانوا دائما يقودون العالم العربي والإسلامي، وكلنا يتذكر الحضارة الأموية العظيمة. لهذه الأسباب ولعديد من الأسباب الأخرى يريد الغرب تفتيت هذه الدولة، والتي في الحقيقة هي ليست دولة نفطية مهمة أو لديها ثروات غازية أو بترولية ضخمة، ولكن تموقعها في هذه المنطقة ساهم في اندلاع هذه الحرب التي كل العالم يساهم فيها. ومن أبرز الأدوار الموكلة لهذه القوة العسكرية الإيرانية المتواجدة داخل الأراضي السورية هي حماية المراقد الشيعية والحسينية بدرجة أولى، والتي يتم من خلالها نشر التشيع في كامل أرجاء الدولة السورية. إذن لدينا كالعادة اضطهاد للمسلمين السنة ونشر للتشيع مع حماية الأقليات المسيحية والتتريك، وكذلك لا ننسى التكريد. إذن يراد من الدولة السورية المستقبلية أن تكون مجموعة دويلات قومية لديها العديد من التناقضات العرقية والدينية وحتى الثقافية، وهذا ما سيكون له تداعيات خطيرة في المستقبل حتى في ظل انتهاء الحرب السورية الآن.
وبالإضافة إلى هذا نجد 111 موقعا غير عسكري إيراني، ولكن مهمته هي نشر الإيديولوجيا الإيرانية. فنجد تقريبا 51 مركزا دينيا شيعيا من أجل نشر المذهب الشيعي داخل التراب السوري. كذلك نجد 27 منظمة للإغاثة وللمساعدات والعمل الجمعياتي، والتي تستغل ظروف السوريين الصعبة من أجل أن تقوم بنشر مخططها لقاء الحصول على تلك المساعدات، والتي يكون الشعب السوري في أمس الحاجة لها، وبالتالي يضطر لأن يتعاطف مع المشروع الإيراني في الدولة السورية من أجل الحصول على تلك المساعدات. كذلك نجد حوالي 16 أو 17 مركزا للتثقيف والتعليم، وهنا بدرجة أولى الثقافة الفارسية واللغة الفارسية وما إلى ذلك. كذلك نجد 16 موقعا اقتصاديا من أجل التشغيل وجلب السوريين ومكافأة من يقومون بنشر هذا المذهب داخل الدولة السورية، لأننا نعلم أن الدولة الإيرانية تقوم سياستها الخارجية على تصدير الثورة والمذهب الشيعي خارج حدودها حتى يكون لها مناطق نفوذ، وهذا ما تعمل على بنائه ونجحت لدرجة كبيرة في تحقيقه. فنجد أنها قامت بتدشين مؤخرا طريق طهران البحر الأبيض المتوسط، والذي يمر عبر العراق وسوريا، والذي سيطرت الميليشيات الإيرانية على هذا الطريق في هاتين الدولتين، وأصبح للدولة الإيرانية تقريبا حدود في البحر الأبيض المتوسط، وذلك وفق النفوذ الفعلي العسكري الواقعي في أرض الواقع. بالإضافة إلى هذا لا يمكن أن نغفل دور الكيان الصهيوني، والذي قام منذ سنة 2020 إلى الآن بأكثر من 100 طلعة جوية، وقصف أكثر من 100 موقع في الأراضي السورية، وهذا في انتهاك واضح للسيادة السورية خصوصا في المناطق التي يسيطر عليها النظام. وهذا كذلك ساهم في بروز مناخ غير طبيعي داخل الدولة السورية، فأصبحت الدولة السورية الآن من أكبر منتجي المخدرات في العالم، سواء في المناطق التي يسيطر عليها النظام أو المناطق التي يسيطر عليها الجانب التركي أو حتى الكردي. هذه الخريطة تعطيكم بالتفصيل المواقع التي يتم فيها زراعة المخدرات وإنتاجها وما إلى ذلك، وهذا ما ساهم في تدهور الأوضاع للسكان داخل سوريا، وهذا كذلك ساهم في تمويل الأنشطة المشبوهة للميليشيات الموجودة داخل الدولة السورية. إذن أعزائي المشاهدين، يجب أن نأخذ العبرة من السيناريو السوري. الدولة السورية ليس لديها الآن أي وجود بالمعنى الحقيقي، شعبها ليس لديه الإرادة وليس لديه الكلمة الفصل في بلده، لأنه تقريبا كل جيوش العالم موجودة في بلده، وبالتالي قراره ليس بيده. هذه الحرب ساهمت في قتل وفي تهجير وفي تشريد ملايين السوريين. هذه الحرب هي مأساة القرن 21. يجب أن نتعظ من السيناريو السوري، يجب أن نعرف أن الدول العربية مستهدفة بهذا السيناريو، لا يوجد أي دولة عربية في منأى من هذا السيناريو. يعني أعزائي المشاهدين، يمكن لا قدر الله غدا في المملكة العربية السعودية أو في مصر أو في أي دولة أخرى أن تجد كل جيوش العالم تتقاتل في دولتك، أو تكون يعني مسرحا لتجربة سلاح غربي. وأنا أؤكد أن الجيوش في داخل أنظمتنا العربية هي جيوش وطنية، ولكن يجب
أن نتقدم وأن نتوحد حتى يكون لدينا نوع من التكتل والقوة التي يخشى منها العدو حينما يريد أن ينصب ميليشياته وجيوشه داخل أراضينا. والمستهدف بالمحق والسحق هو المواطن العربي، كما شاهدنا سياسة التتريك، كما شاهدنا سياسة التكريد، كما شاهدنا كذلك حماية الأقليات وجعلها هي المسيطرة في المشهد السوري، خصوصا الأقليات الدينية. كنا نعرف أن الدولة السورية هي دولة مسلمة سنية بامتياز، الآن أصبح السنة مجرد أقلية داخل الدولة السورية من ضمن باقي الأقليات الأخرى. هذه التغيرات الجوهرية في التركيبة الديموغرافية، في التركيبة العرقية، في التركيبة الثقافية وما إلى ذلك سوف تكرس واقعا لا أظن أنه سيكون واقع سعيد، لأنه سوف يكلل بالتقسيم إن استمر هذا السيناريو أكثر من هذا، خصوصا وأن الشعب السوري قد تم تشتيته حول العالم، ومن الصعب أن يتم بناء سوريا جديدة مثل ما عهدناه. أرجو أن تحافظوا على أوطانكم، أرجو أن تدعوا إلى توحد أوطانكم أمام المشاريع الاستيطانية الغربية التركية الفارسية الصهيونية، أي دولة أخرى لديها مصالح مع دولتك سوف تحاول أن يكون لديها موطئ قدم داخل دولتك. وأرجو أن أكون قد وفقت في نقل المعلومة. لا تنسوا أعزائي المشاهدين الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس حتى يأتيكم كل ما هو جديد، والجديد يأتيكم كل يوم خميس على الساعة 3 بعد الزوال بتوقيت غرينتش، أو الساعة 5 بعد الزوال بتوقيت القاهرة. لا تنسوا هذا الموعد، وأراكم في حلقة قادمة إن شاء الله.